والله العظيم لن يضحك عليك أحد، وعزة جلال الله لن يخدعك أحد. أصعب كلمة تسمعونها مني: ما لم تخدع أنت أولا نفسك، ما لم تضحك أولا أنت على نفسك. أنا أقسمت على هذا، إيش رأيك عاد؟ ما تقول لي في مخدوع، ما تقول لي في واحد مضحوك عليه أبدا، إلا من آثر أن يضحك على نفسه، أن يعمي على نفسه الحقيقة، أن يغبش الرؤية.